الجي اتش بي، مخدر اغتصاب الفتيات. المادة دي بالنسبة لنا ترند جديد دلوقتي، لكن كنت تعرف عزيزي المشاهد ان المادة دي تم تصنيعها في 1860 في روسيا، وبدأ استخدامها في 1870 في فرنسا. طب كنت تعرف عزيزي المشاهد ان المادة دي بتستخدم في العمليات الجراحية الشديدة؟ طب اخواتي بتوع الجيم، تعرفوا ان المادة ديت بتستخدم في الجروث هرمون النمو، الجي اتش. كل ده هنعرفه في الفيديو، تابعونا للنهاية. معكم عمو ريشة وانتوا في اصل الحكاية. جي اتش بي او جاما هيدروكسي بوتيريت، او ما يسمى اعلاميا بمخدر طب الفتيات. مش هتصدقوني طبعا لو قلت لكم ان هو ظهر لاول مره كمخدر لعلاج الادمان، وخصوصا ادمان الكحول وبعض الامراض النفسيه. من اعراض المخدر دوت انه بيتحكم في الاعصاب بشكل كامل، او بمعنى اصح بيؤدي لشلل الاعصاب التام، ولو اتخذ بكميه كبيره ممكن يؤدي لفقدان الوعي واحيانا الغيبوبه او الوفاه لا قدر الله. علشان كده الاطباء والصيادله والكيميائيين وصوا فيه ب3 جرعات فقط. الجرعة الأولى اللي بياخدها ده بيكون داخل عملية جراحية وبيبدأ يتخدر بالمخدر ده. أما الجرعة التانية ما خبيش عليكم، دي جرعة بتؤدي لفقدان الوعي وشلل الأعصاب وعدم التحكم فيها. أما الجرعة الثالثة بقى دي بتؤدي للغيبوبة أو الوفاة لا قدر الله. من خواص المادة ديت إن هي ولا ليها لا طعم ولا لون ولا ريحة، وده اللي خلاها تكسب شهرة كبيرة جدا في بعض الأوساط، مش لازم نقول أسمائها يعني. وعلشان كده هو معروف إعلاميا بمخدر الفتيات. طب هل دي الخاصية اللي خلوهم يسموه إعلاميا بالمسمى ده؟ خلينا أفاجئك وأقول لك لأ. للأسف المخدر دوت ما بيظهرش في التحاليل، يعني لا قدر الله لو واحدة خدته في أكل في شرب في أي حاجة مبدئيا مش هتعرف إن هي خدت المخدر ده. الحاجة التانية بقى اللي بتكلم عنها إنها لو حبت تثبت حقها قانونا فيما بعد مش هتقدر تعمل ده، لأنه بيختفي من التحاليل وبيطلع من الدم مع انتهاء تأثيره في مدة تبدأ من 12 ساعة ل 24 ساعة. يعني يا دوبك الضحية تبقى لسه فايقة ومفعولها برضه اختفى، وبرضه مفعولها طلع من الدم وملهاش اي تأثير. لكن لو المادة دي بتتاخد عن عمد وصاحبها عارف انه بياخدها وبيتعاطاها بتسبب الادمان. هتسألني عزيزي المشاهد طبعا هل المادة دي لسه بيستخدموها في المستشفيات والكلام ده؟ احب اقول لك المادة دي ممنوعة دوليا. بدأ منعها في امريكا وبعدين اتمنع في فرنسا وروسيا والصين واليابان، كل دول كانوا بيستعملوها وبعد كده منعوها تماما. طب ليه اكتسب المخدر ده شهرته في الايام اللي احنا فيها دي؟ وخصوصا اننا زي ما شفنا طبعا وعرفنا الفيديو اللي فات اللي وعدتكم فيه ان هعمل لكم الفيديو ده، ان داليا فؤاد البلوجر الكبيره والمذيعه المشهوره زي ما بيطلقوا عليها اتمسكت وفي بيتها 180 لتر من الماده دي، وفيما بعد اكتشفوا تورطها في مساعده سفاح التجمع في استقطاب ضحاياه. كلنا طبعا سمعنا الكلام ده. طب هل الماده دي باودر ولا سائله ولا ايه ظروفها؟ المادة دي بتكون في شكل باودر، بس طبعا بتتحط في محلول مائي عشان تكتسب الصفات اللي قلت لكم عليها دي كلها وتتاخد انجكشن. في الاخر بقى احب احذر البنات اللي هم بتوع الشوجر دادي وبتوع اي حد معاه عربيه معدي بيستهويكوا والكلام دوت، نصيحه خافوا منهم الفتره دي بالذات، لان الماده دي غاليه وما بتبقاش الا مع الناس دي. فالبعض البنات اللي بيستهويهم موضوع الماديات والحاجات الفريهه الجميله ديت يخلوا بالهم الايام دي بالذات، لانك لما تلاقي 180 لتر في بيت حد مشهور فاللي مش مشهور معاه كام؟ والله اعلم. لان حديثا اكتشفوا ان في دول كتير جدا بتعاني من انتشار الماده دي فيها، وبتستخدم في اوساط زي ما قلت لكم في اول الفيديو، اوساط مش كويسه. وخليني اصدمك عزيزي المشاهد واقول لك ان في 3
كل اسبوع بيموتوا من الماده دي، وكل ده بسبب الاطماع والفلوس وحاجات كتيره جدا، وبالذات حاجات ما ينفعش اتكلم عنها في فيديو يتنشر على وسائل التواصل الاجتماعي. بس اكيد انتوا فاهميني ان الماده دي تستخدم في حاجات كتيره جدا، وخصوصا انكم عرفتوا صفات الماده وشكلها وانعدام اللون والطعم والريحه، وده بيكسبها تخفي عن الاجهزه الامنيه. وبس كده، انا معكم عمو ريشه، اللي مش عاجبه العيشه ولا اللي عايشينها، وربنا يستر على البنات كلهم. سلام عليكم. أصل الحكاية مش معضلة، بحبة إرادة تتحل المشكلة.